السلام عليكم خواتاتي، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ اليوم اختكم سناء جابت لكم واحد اللحيمه ببطاطا قصبيه، كنتمنىكم تتابعوني عليها. غنشد اللحم والبصله كنديرهم في الطنجره، غتابعوني على المقادير. والله الا هاد الاكلة كتجي واعرة. دابا كنديروا الثومه، كندير قزبر ومعدنوس. غتابعوني على المقادير. كندير معلقه ديال البزار، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم، كندير شوية الملحة، شوية الزيت البلدية، شوية الزيت الرومية. والله اخواتاتي هاد الاكلة كتجي بنينه وزوينه، كنتمنىكم تجربوها. كنتمنىكم اخواتاتي تدعموني وديروا لي like، واللي جربت هاد الاكلة تخلي لي شي commentaire. كنخليو اللحم ديالنا يتشحر مزيان. دزت فركت هاد البطاطا قصبيه مزيان، كتكون فيها التراب، فركتها ونقيتها بشوية، كتاخذ الوقت في التنقية. ها هي خوتي خواتاتي بعد ما نقيتها ها هي كتجي زوينة. كنسد على اللحم ديالي حتى كيطيب مزيان. عاد اخواتاتي كندير عليه البطاطا قصبيه. البطاطا قصبيه كندير لها الحامض مصير، وكندير عليها الربيع، فلفله حارة. والله الا كنتمنىكم اخواتاتي تجربوها، كنتمنىكم تدعموني في القناة، تخلوا لي شي commentaire، بالصحة والراحة.